إلا ما شاء الله. الله ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. الله. نعم. ونيسرك لليسرى. الله الله. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. الله. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. الله الله. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. الله. بل تؤثرون الحياة الدنيا. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى. الله. صحف إبراهيم